كافي تتهرب، تعال من الاخير، قول مليتك، شجاع شوي يصير. حيل مشغول، افتهم، نحكي لي غير. تطير قابل؟ لا اكيد انا لا اطير. ساعة ما عندك خلق، مالك مزاج، وساعة عندك مشكلة ووضعك خطير، وراسك وقلبك وصحتك مو تمام. راح ادخلك مختبر فحص الضمير. قول ما اريدك بعد، خلينا اروح. بعيني لا تصغر، احكيها وظل كبير. انت قبل كم شهر تطلب رضاي، ومن نباوع لك تفاصيلك تحير، واذا تلقاني بدرب تتبع خطاي، عينك تودعني حد ما استدير. والفديتك والعشقتك والغلاي، مفرداتك نزل السوق الحرير. وقلت لي يوسف بالحسن، قلت لك هواي، لان ادري بيوسف يحفروا له بير. هلا بوجه الخير اذا تسمع نداي، زمن بي كانت تصل وتقول لي خير، واختنق خنقه وتضيق الدنيا هاي، دموعي يمكن وصلتك عبر الاثير. شلون فجأة تغير اسلوبك وياي؟ علي كلش مثل الدور الفقير. يا فشلت اللي يمشي من جوال ماي، شطول حبل الكذب مو قالوا قصير. والله ادري والله يدري ايش تحكي، شو تصفط وراي، وقبل كم واحد تركته بهالمصير. اللعبة خلصت، لا تعال ولا تعاي. اريد اقول لك كلمة بالبيت الاخير، ما اريدك بعد لو يمك دواي، ايها الكاذب المحتال الشهير.